تونسي اول عربي، نلقى روحي تونسي والعربي الوحيد اللي قاعد نشارك. discipline صعيب برشا، معناها يلزم 10 ans تاع خدمه. في روسيا، في الصين يخدموا 10 سنين، 10 سوايع في النهار باش يخدموا، باش يشاركوا في les compétitions هذوما. انا نشارك وحدي، نلعب وحدي، ما عنديش مدرب، ما عنديش جامعه، ما كيفاش عنديش. تسافر؟ شكون يصرف عليك؟ bon، انا نعيش في سويسرا، ما نسافر نمشي نلعب في ايطاليا، في فرنسا، عندي خويا وقف معايا، عندي مرتي aussi وقفت معايا. sinon ما في تونس، حتى كي جيت حبيت نمثل تونس، جيت باش نعمل اجازه مع تونس، ما قالوا لي برا امشي العب بسويسرا، نمشي العب باسم بلاد اخرى. تحكي برسمي ولا؟ والله نحكي بالرسم، وعطيتهم باش يعملوا لي بالله. إجازة. لحظه، برس امك لحظه، برس امك لحظه. دور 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 دور. قالوا لك العب مع بلاد اخرى؟ هاي، bon، انا نجم نلعب باسم اي بلاد، ما توانسه. كي انا باش نلعب باسم بلاد اخرى وغيري يلعب باسم بلاد اخرى وتونسي واحد اخر، شنو باش نحضروا المستقبل تونس بالحق؟ حب تحية كبيرة برشا لامين. انا متاكد اللي انت باش تعمل حدث كبير على الفيسبوك. بربي اللي يتفرجوا فينا الليله، تفرجوا في الشاب هذا اللي بطل عالمي ومش مستعرفين به المسؤولين، اما متاكد اللي مستعرفين به المواطنين الوطنيين اللي يتفرجوا فينا الكل، tout le monde. يعطيك الصحة امين، ميرسي، يعطيك الف صحه، بارك الله فيك، ميرسي.